مرحبا بكم مشاهدينا في حصتكم فكرة وديكور كما قالت لكم نكملوا كيف لو سيرفيس دو تابل تاعنا اللي هو متكون من ان بورت كوفير un set de table, un porte-torchon, des bourses parfumées et bien sûr notre vase qui est fait avec des bouteilles. يعني مداير غير بالقرعة تاع الزجاج. احنا المرة اللي فاتت إلا شفيتو كنا خدمنا لو سيت دو تاب تاعنا وهاد الخطرة واش راح نخدمو لو بورت كوفير نكملو توجور avec les mêmes tonalités de couleurs. دونك ما نطولش عليكم انا دوك نرفد هادوما كامل نجيب الماتيريال تاعي نعاود نولي لكم. مشاهدينا كما راكم تشوفوا انا وجدت الماتيريال تاعي مع ليا غير نبدا نوريكم كيفاش نديروا نوتر بورت كوفير. تبعوني برك حاجه سهله كيما شفنا المره اللي فاتت لا ميم شوز يعني نقطعوا لو ميم بو دو تيسو هذاك القماش لا توال دو جوت باش يكون لو سيرفيس تاعنا اسورتي يعني كل حاجه تشبه لخوتها. دونك الطول تاع هاد لو مورسو هدايا تاع لو تيسو اللي درتو نقيسوه كيف باش تشوفوا عندنا نورمالمون 50 سنتيمتر 50 سنتيمتر كاين شويه زياده مي نقول لكم ديروا 50 سنتيمتر والعرض تاعو يكون ابوبري واحد 10 سنتيمترات. دونك كيما رانا نشوفوا دوك تفهموا علاش درتو هكذايا طويل. نحط لي كوفير تاوعي هما لو روبير تاعي يعني فو يكونوا شويه يتلاصقوا باش ما ياخذوناش بزاف المكان داخل الطابله ومن بعدك نغلقوهم كيما هكذايا اي لا ديكوراسيون elle va venir tout autour. دونك ما عليا غير نعاود جو كري اون بوش هكذا نعاود نحط لي كوفير تاوعي باش ما يجينيش فوالا نلصقهم ليجيرمون نعاود ندير فوالا. دونك دائما كي نخدموا لو بورت كوفير تاعنا نخلوا لي فورشيت لا فورشيت باغ اكزومبل فرشيطه لا كويير المغرف اي لو كوتو يكونوا يبانوا شويه يظهروا لنا شويه باسكو كان نغلقوا حتى الفوق سو ني با جولي. دونك هذه هي لا ليميت ديالنا كيما رانا نشوفوا جو سوي ان تران دو لاجوستي. نعاودوا نقول لكم وين راح نحطوا اللصقه تاعنا. اللصقه تاعنا تكون في هاد ليكستريميتي لهنايا وهنايا وبيان سور كي قلبنا هاد لو تيسو كي عاودنا قلبناه نحطوه من هنايا. دونك ندير ان بوتي روبير باش ما يروحليش الكيل اللي خديتو. فوالا هنايا كيف دونك كي نقلبوا فوالا دونك نحي لي كوفير ديالي باسكو انا خديت لو روبير باش هكذايا اللصقه تاعي تكون بلو فاسيل ا ابليكي. نجيب لا كول et je ne fais que coller, c'est tout. Voilà. C'est des petites pressions برك باش نخرجوا شويه داك الهواء. Bien sûr نتوما بالحديد et tout vous essayez de repasser تعاودوا تحدوه باش يجيكم bien. نعاودو نخرجوا الهواء هذاك ونزيدو نقصوا نديروا لاكول ونحيوه. يعني on va créer une poche. La poche هذيك elle va contenir les ندير le silicone et je vais mettre de la colle تحت. Voilà. Après تقعد لي غير la décoration. C'est simple. Le modèle هذا اللي دايرته يختلف على الموديل الاول. فوالا نخليها شويه تنشف. لا بوش تاعي elle est là elle existe هو تلصق. ما عليا غير نجيب لا بوتيت ديكوراسيون تاع لا دونتيل ونحطها ونلصقها pour que la limite تكون شابه. la même chose دونك هذوك الخيوط يتنحاو. داكور نزيد ندير لا دوزيام هنايا لوتر كوتي تانيك دوك نزيدو نديرو له نقطعو هذيك زياده. فوالا نقطع زياده هديه هوب
باش نعاود نلصقها من الفوق لهنا. وكان لصقته كومبليتوم يعني حيغلق لي على لابوش تاعي اللي درتها بوغ جو بريفير ندير اون دو فوا باسكو نزيدو نديرو ان بو دو دونتيل لهنايا. اي فوالا نزيد نقطع هدايا هادوما كامل faire un peu de dentelle. Là, je préfère نديرو un petit nœud. Je vais l'ajuster. Voilà, je préfère نديرو un petit nœud. Voilà. دونك انايا نكمل لو بوتي نو تاعي نلصقو فاصل ونعاود نولي لكم. مشاهدينا كيما راكم تشوفوا راني كملت لو بورت كوفير تاعنا. هاد لا سيري لا دوزيام سيري تاع لار دو تابل رانا كملناها. ما عليكم غير تابعونا وتتبعوا خطوه بخطوه واش رانا نديرو. انا نقول لكم نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله، وعليكم غير تابعونا في صفحتنا فكره وديكور. سلام.